السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله يا ربي. بون لا فيديو تاع اليوم on va parler des produits اللي هما les anti-inflammatoires non stéroïdiens. C'est-à-dire parce que باش الناس تفهم مليح بلي كاين دو تيب d'anti-inflammatoires. كاين les anti-inflammatoires non stéroïdiens وكاين les anti-inflammatoires stéroïdiens. اللي نهضروا عليهم اليوم هما سي les anti-inflammatoires non stéroïdiens. La prochaine vidéo ان شاء الله باذن الله راح نهضروا على لي زونتي-انفلاماتوار ستيرويديان. بون لي زونتي-انفلاماتوار نون ستيرويديان هادوما يمدوهم بون ينجموا يمدوهم لي زونفون وكاين ينجموا يمدوهم بور لي ادولت. يسمى هادوما يمدوهم بكثره كي تكون كاينه باغ اكزومبل نقولوا لي فورت دولور كيما باغ اكزومبل نقولوا لي دولور دونتير كيما يمدوهم لارتروس يمدوهم لو روماتيزم يمدوهم الدوره الشهريه تاع كونسيرنون لي فام يمدوهم ثانيك باغ اكزومبل نقولوا كي يكون دولور ديرني ديسكال اي تو سا. هادو كامل يمدوهم اوكا وين يكونوا كاين سطر كيما هكايا. الوغ هو لو برودوي كيما يقولوا حنا اللي نبداو به هو لو اون بروميير اللي هو اللي كونو سور لو مارشي بزاف هو ليبوبروفين. ليبوبروفين نصيبوه اون سيرو، نصيبوه اون كومبريمي، نصيبوه ثانيك بور بون اون سيرو بور لي زونفون اي اون كومبريمي جينيرالمون سي بور لي ادولت. اللي هو لا ديسي قلنا ايبوبروفين الى بليزيور نون كوميرسيو. اللي نعرفوا لي نون كوميرسيو تاعو هو كيما يقولوا حنايا الاسم التجاري تاعو اللي كيما نصيبوه اونون تاع سابوفين، غزيدول، نوبران، الجيفين، اونتالفين. هادو كامل سي دي نون كوميرسيو تاع ليبوبروفين. نروحوا للبرودوي لو دوزيام برودوي اللي هو ثانيك لو kétoprophène. Le kétoprophène, on s'ébobe au nom de prophène, on s'ébobe au nom de prof, on s'ébobe au nom de prophénide. C'est le kétoprophène. Le kétoprophène, c'est un anti-inflammatoire non stéroïdien. مضاد للالتهاب. كاين ثانيك لو برودوي سويفون اللي نهضروا عليه هو لو فلوبوبروفين. باش نعرف ندير لا ديفيرونس تاع لا دي سي باسكو على بالك قريب يتشابهوا لي دي سي تاعهم. الوغ باش الانسان يعرف كيفاش يكلاسي لي دي سي. بون لو فلوبوبروفين هذايا اللي قلنا يمدوه الكثره لي دوره شهريه تاع النساء يسمى بور لو سيكل بيريوديك دي فام. فوالا اللي هو نصيبوه اون دو Xydolgine, كاين نصيبوه اون دو Uptadis ولا نصيبوه اون دو Ontadis. فوالا كاين برودوي واحد اخر اللي نهضروا عليه هو لو ديكلوفيناك دو صوديوم. لو ديكلوفيناك دو صوديوم اللي هو نصيبوه اون دو فولتارين، نصيبوه اون دو فولتريكس، نصيبوه اون دو فولتوم، نصيبوه عنده بليزيور نون كوميرسيال comme des noms commerciaux. Mais ça existe dans le produit, ça existe en toute forme, ça existe en comprimé, ça existe en injectable, ça existe en suppôt et ça existe en pommade. Voilà. Qu'un un autre produit, le Rapidus. Le Rapidus, non, c'est pas pareil. Le Rapidus, bon, le diclofénac de sodium, on a c'est le Voltaren et tout ça, mais le Rapidus, qu'un واحد. Il est dérivé du potassium. هذا ماشي لو ديكلوفيناك دو صوديوم، هذا ما فيش لو صوديوم، هذا فيه لو بوتاسيوم. وكاين واحد سي لو رابيدوس. لو دوزاج تاعو سا اكزيست اون 75 ملغ. فوالا بون هذايا يسمى ليفي تاعو سي بلو رابيد. L'effet le Rapidus, il est plus rapide par rapport le diclofénac de sodium. Voilà. Le produit suivant, les نعرفوه اللي هو le alpha milase. Le alpha milase اللي هو يمدوه كي تكون كاينه une inflammation au niveau de la gorge. إنسان التهاب في الحلق. كي نصيبو لي نون كوميرسيو تاعو هو باغ اكزومبل نقولو نصيبو او نون دو ميغاميلاز، نصيبو او نون دو دانيلاز، نصيبو او نون دو غزيمالكس. هادو كامل لي نون اللي نجمو نصيبو بهم لو برودوي هذا الفا ميلاز. قلنا لو برودوي سويفون اللي هو كاين سا اكزيست في دوزاج واحد اللي هو لاندوميتاسين اللي نصيبوه او نون كوميرسيال اسم التجاري تاعو اندوميت 25 ملغ. نروحوا البرودوي الاخر اللي هو لو نابروكسين. لو نابروكسين هذايا سي دي كومبريمي نصيبوه
عنده deux dosages كاين le 275 mg وكاين le 550 mg no pain نصيبوه au nom de no pain ولا نصيبوه au nom de Apranax هذا كامل سي دو نابروكسين هو لو نابروكسين بون كاين دي فوا باش هذوما سيتي معلومه نمدوها لي فوندور اون فارماسي يسمى باش ينجم انسان يولي يعرف ابوبري غير من لو باغ اكزومبل من لو نون كوميرسيال ينجم يعرف لو برودوي هذا يدي اون ايدي تاعش لو برودوي هذايا باغ اكزومبل دي فوا نصيبو ان نون كوميرسيال ديفيزي اون دو مو اون لو بارطاج يسمى هكايا اون دو مو نجمو نعرفو تاعش باغ اكزومبل نو pain يسمى كاين ان جو دو مو يسمى نو هذا سي ان مو انجلي كيما نقولوا حنايا نو pain c'est-à-dire sans douleur فوالا بون كاين ثانيك لو برودوي اللي ثانيك نعرفوه ثانيك سيلوكسوكسيب alors هذايا نصيبوه اون ثانيك تاع رومابريكس ولا نصيبوه اون دو سيليبريكس هادو سي دي كومبريمي ça existe en 100 mg ou ça existe en 200 mg هادو كامل سي دي كومبريمي اللي هما دي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان هادو قلنا يمدوهم كي يكون كاين سطر تاع باغ نقولوا الدوره الشهريه تاع بالنسبه للنساء كاين ثاني كيمدوه قلنا كيكون كاين لو مال دو دون كيكون سطر تاع ضروس يمدوه ثاني قلنا ليغني ديسكال يمدوه ثاني الارتروس لي دولور تاع الارتروس اي تو سا مي هذا كيفاش نشربوه هذا يفو با انسان يشربوه بزاف يشربوا باغ اكزومبل نقولوا اشاك فوا يحكموا سطر يروح يشرب هذو لي كومبريمي باسكو علاه اي سون ترو فور و ميم طون الناس اللي كونتر انديكي ما ينجموش يشربوا هذو لي برودوي باغ اكزومبل كيما لا فام انسانت كيما انسان يكون عنده باغ اكزومبل عنده لي ستوما شويه مجروحه ثاني انسان باغ اكزومبل نقولوا اللي يكون ايبر عنده لا تونسيون يكون ايبر توندو باغ اكزومبل نقولوا عنده ان بروبليم دو تونسيون ميم لي كارديوبات الناس اللي باغ اكزومبل نقولوا عندها ان بروبليم او نيفو دو كور باغ اكزومبل نقولوا الناس اللي دايرين باغ اكزومبل نقولوا لو بونتاج ولا دايرين لي ستانت ولا هذوما ما لازمش يستعملوا هذه الادويه بزاف ولا en cas vraiment إلا شربوهم بلافي دو ميدسان باسكو علاش هادو ما يولموش الناس اللي عندهم هادو لي مالادي فوالا هادو هما لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان حنا على كل حال دينا معلومه اليوم على لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان وشنو هما ولي من يمدوهم بون قلنا بور لي زونفون يمدوا واش ينجموا يمدوا باغ اكزومبل نقولوا لو اونتالفين هو لا ديسي تاعو سي ليبيبروفين بور لي زونفون اونتالفين اللي هو لو ادجيفين هذايا لو سيرو هو لا ديسي تاعو ايبيبروفين ونصيبو اون كومبريمي قلنا كما نصيبو اون سابوفين كزيدول بزاف عنده بليزيور نون كوميرسيو فوالا هذه المعلومه اللي مديناها اليوم على كل حال ان شاء الله تكون عجبتكم ان شاء الله et la prochaine fois on va parler des anti-inflammatoires stéroïdiens et sont dérivés de la cortisone هذوما اللي هضرنا عليهم اليوم سي جوست لي زونتي انفلاماتوار نون ستيرويديان باش الانسان يولي يعرف يدير لا ديفيرونس انتر نون ستيرويديان اي لي زونتي انفلاماتوار ستيرويديان فوالا ان شاء الله نشوفوكم لا بروشين فوا دون اون اوتر فيديو ثانيك انتريسونت ونقول لكم السلام عليكم على بروشين ان شاء الله